سلام المسيح في البداية بحب أقولها للكل خاصة اللي عم بيسمعونا ونحن بعيدين عنهم وهم بعيدين عنا بعرف انتو عم بتشوفونا هلا وانتوا عم تنتظروا مني رسالة بس رسالتنا رح تكون متغيرة عن اللي بتسمعوها بالعادة رح تكون رسالة خاصة فينا تشبهنا بتعبر عنا بتقول نحن مين بهيدي الأوقات بريد قالكن ان انه نحن بمركز اسمه كريستيان هوب سنتر اللي هو انفتح ليكون مركز أمل للناس اللي كانوا تعبانين بالحرب وخاصة المسيحيين منه بعد المقدمة اللي حكيت فيها بريد أعرفكم عن حالي أنا فريدي يوسف مسؤول الهوب سنتر الهوب سنتر رح نكرر كتير بس هي كريستيان هوب سنتر هدفها الرئيسي أنه تدعم المسيحيين الموجودين بحلب سمعتوا كتير عن حلب سمعتوا عن وضع حلب سمعتوا عن حرب حلب شفتوا الاخبار قريتوا النشرات كتير وشفتوا صور كتير وفيديوهات كتير بس حلب بالواقع هي مدينة كتير كانت رائعة عايشة بنعم إلهية خيالية بس الحرب حولها لمدينة مختلفة مدينة فيها دمار بالكامل أولاد متشردين ناس ضايعين ما بنعرف عنهم شيء بس بالمقابل نحن كأفراد اللي عشنا بهيدا السبع من سنين بحلب عنا أمل انه حلب رح ترجع وتكون افضل بسبب هيدي الرسالة كان عنا طموح او رؤية او هدف الهي ذات مزروع جواتنا انه رح نفتح هيدا المركز هيدا المركز كان هدفه الرئيسي انه يخدم المسيحيين يخدم كل شخص محتاج موجود وعاش الحرب يخدمه ليكون عنده شغل جديد مستوى دراسي جديد طموح جديد لانه هذا اللي بده يخلينا نبقى، هذا بده يخلينا انه نتغير لنكون افضل. بسبب الوضع اللي نحن فيه كل الناس تتوقع انه نحن فقدنا الامل، فقدنا انه نكون موجودين، بتسمعوا كثير انه عائلات مسيحيه سافرت، عاشت باوروبا، سافرت لدول تانية، بس في كم كثير مسيحيين اليوم موجودين وعندهم انطباع انه رح يبقوا بسوريا، مثل ما كانوا موجودين من زمان، من 2000 سنه لليوم، وعم بيكونوا نور هيدا المكان، ونحن كمان كشبيبه بالهوب سنتر يلي معظم العاملين فيه هن شباب عندهم هيدا الامل انه يكونوا موجودين، يكونوا عم بيساعدوا الشعب المسيحي ليبقى، لينمو من اول وجديد، ليكون يد الله العامله بهيدا المجتمع يلي هو بالاغلبيه هن المسلمين. بحب اتشكر كل شخص كان ورا دعم سوريا وخاصه المسيحيين ليبقوا. بحب اتشكر بالاخص كاريتاس هو واحد من شركائنا بهيدا المكان يلي عم بيساعد معنا لندعم المسيحيين بالمستقبل وكان بالماضي او بالكان بالحاضر بالختام بحب اقول نحن كفريق الهوب سنتر الموجودين يلي اوقات عددنا لا يتجاوز ال15 شخص عنا ايمان حقيقي انه رح نكون ايد الله على اللي تشتغل مع الناس عنا ايمان حقيقي انه رح نساعد كل المحتاجين المسيحيين ليرجعوا ويبنوا حياتهم ليكون عندهم حياة جديدة بالسنين الجاية بحلب اؤمن اكتر انه هيدا الفريق هي نعمة الهية وجدت بسوريا لتكون حاضرة لتساعد كل الاخوة المسيحيين يلي بالاخص عم بيكون دعمهم من الخارج نعم بس نحن يد العون اللي عندها الايمان الحقيقي لتصل لكل محتاج بعرف انه انتم عندكم تخيل عن حلب بس حلب بتعاني الى الان ازمه اقتصاديه خياليه منعاني من ضيقات كثيره الى الان في مناطق باكملها مدمره خاصه الصناعيه بس بهيدا الايمان نحن انطلقنا بفكره الهوب سنتر لنكون هدول الناس يلي بيروحوا لهدول الامكنه الصعبه اللي ما بتصل الى ايد لتساعد لتبني من الجديد لنبقى هون بسوريا لازم نبني الانسان اقتصاديا لنبقى هون بسوريا لازم نبني الانسان روحيا وانا اؤمن انه اثنين هن سكتين بيمشوا مع بعض مشان هيك كان عنا هيدا الايمان وانطلقنا وطلبنا من كل شركائنا اللي بنعرفهم انه يدعمونا وبالاخص نحن بنتشكر كاريتاس يلي ساهمت بمبلغ لنفتح هيدا المكان يكون عنا مستقبل جديد مع المسيحيين الموجودين بحلب وانا بريد اختم من الف صادق لكم شكرا شكرا بولندا شكرا كاريتاس بولندا شكرا كل الجمعيات اللي هي معنا وعم تدعمنا لنستمر ونكون حاضرين